السلام عليكم، تحياتي للجميع. اليوم ان شاء الله غادي نحكي لكم واحد القصة ديال واحد الام مع ولدها، وهاد القصة نقدروا نقولوا واقعية على الولاد اللي ما تعرفوش شنو هي المحنة ديال الام. هذا واحد الولد مو دائما كتهضر معاه، ما ديرش هادي ما ديرش هادي ما ديرش هادي، ما كيتقبلش الهضرة ديالها. ملي ما كيتقبلش الهضرة ديالها ناض واحد النهار كما نقولوا هاد الولد عاصي والديه، ناض واحد النهار يتويشدها ويخرجها. وتعرف بكري كانوا الناس كيحفروا هذوك الحفاري باش يخبيو فيهم الحوايج في العروبية وداكشي، ويديرها فيها. قال لهم غادي نتهنى منها وما تبقاش تصدعني. قالوا لي ودي راه امك هذه اللي غتكرفسها وديرها في هذيك الحفرة وتبقى تعطيها تاكل تما وكلشي. قال لهم ما شغل حتى شي واحد فيها، هذيك امي صدعتني في راسي، بغيت نتهنى منها نديرها تما باش ما نسمعش الصداع ديالها. وجاو الناس هضروا معاه كلشي، y a rien à faire. قال لهم والو تبقى تما. قالوا لي دابا انت هاد الام قسيتي عليها بزاف، قاصح من جهتها، اجي تشوف هي ولا قلنا لها شي حاجة عليك شنو غادي دير. قال لهم والو. او ما يمشيو عندها، قالوا لها اجي غير تسمع وديك الساعة دير اللي بغيتي. تسمع امك ملي غنقولوا لها راه انت وقعت لك شي حاجة، سمع شنو غتقول. والو ما بغاش يرطب ليهم داك السيد، هز راسو الفوق. هما يجيبوه بالسيف، قالوا لي غير اسمع، خليها تما ولكن غير اسمع. هما يعيطوا عليها، قالوا لها فلانه، قالت لهم نعم. قالوا لها واش هاد الولد عندك هو اللي دخلك هنايا تعدى عليك؟ قالت لهم اييه هو اللي دخلني تعدى عليا، حيت كنت انا دائما كل صباح تنقول لي ما ديرش هادي، دير هادي، هادي ما مزياناش، هادي ما صالحاش لك. الهضرة ديالي قالت لهم ما كيتقبلهاش. قال لي صدعتيني، لاحني في هاد الخلا هكا برا في العربية لاحه، ودارها مع الزرع خباها تما كاينه. وقالوا لها دابا امي فلانه راه ولدك مات. قالت لهم كيفاش ولدي مات؟ قالوا لها ولدك توفى الله يرحمه. بقات مسكينه كتهز وتخبط مع الارض وتنتف شعرها وتغوت، ها ولدي يا ولدي يا ولدي، ها ولدي كندير في القرحه ديالك، ها ولدي مشيتي وخليتيني. هو راه رابطها في الحفرة وسمع اش كتقول عليه، ها ولدي هادي ها ولدي هادي. قالوا لها كيفاش كتبكي عليه دابا، راه انت شوفي فاش دايرك وفي كل شيء. وكتقول لهم الكبده الكبده الكبده، ما بغاتش تهدى يعطيها الدا، الكبده ديالتي راه ما كترفرف ليا، وعتقوني خرجوني نشوف ولدي ملي قبل ما تدفنوه، وعتقوني خرجوني نشوف ولدي قبل ما تدفنوه. وهو كيسمع. قالوا لي ودابا شوف انت فين خليتي امك، وشوف امك اش كتقول عليك. وعاد ولا تيطلب السماحة من الناس ويطلبها من امو، وخرج امو وعنقها، ولا تيبوس ليها في راسها في رجليها، كل شيء. تقول لها امي سمحي ليا سمحي ليا رانا غلطت في حقك سمحي ليا. كتقول لها وليدي ملي عرفتي الطريق ديالك واخا غلطتي في حقي وسجنتيني في هذيك، نقولوا حنا في العربية بكري كيقولوا الناس المطموره، واخا درتيني في هذيك الحفرة رانا سامحه ليك، انا بغيتك غير تكون مزيان وتشد الطريق وتكون ما عندك شي حاجة اللي غتوشيك نتايا، ما انا داك الشيء اللي سجنتيني فيه ما كاين حتى مشكل. على ود حنا كاع الامهات ولا الاباء ولا كل شيء راه عمرهم ما كيفوتوا ولادهم، راه عمرهم لا زينين خايبين كما كان النوع ديالهم ما كيفوتوش ولادهم، دائما تيبكيو على ولادهم، دائما خايفين على ولادهم، ولو تكون عنده 60 عام وتكون مو باقا حيه دائما خايفة على ولدها ولا بنتها بحال. دائما كيخافوا على الولاد. حق الوالدين واعر بزاف، وباش ترضي الخاطر ديال الوالدين شحال خصك هادي باش ترضي الخاطر ديالهم. ولا تعديتي عليهم راه حاجة اخرى عاوتاني، والله يجعل ربي يكون السماح، حيت الوالدين دائما كيسامحوا، دائما كيسامحوا. انا واخا ما عدتش يكون غنسامح لولادي، حيت الا تعذبوا ولادك راه انت كتعذب. كانوا مرتاحين حتى انت كترتاح، كان عندهم الرزق انت كيتسمى عندك، واخا يكون ما عندك تتسمى عندك حتى انت، واخا ما عندكش تتسمى عندك. ولا كانوا ولادك ما عندهمش الرزق وانت عندك، راه حتى انت ما عندكش. لو كتخمم دائما في الاولاد، يكذب عليكم الكذاب، يكون شي بو ولا ام ما كتخممش في ولادها. شتي ديك الدغمه اللي كنديو لفامنا كون c'est bon نفرقوها معاكم. البرد اللي كيجي، الهواء اللي كيجي، كون لقاو حنا يجينا داك الهواء وانتم ما يجيكمش. حق الوالدين واعر بزاف، والله يسمح لينا من الوالدين. واللي عنده شي والدين يتهلا فيهم ويرضيهم ويدي يسمع لداك الشيء اللي كيقولوا ليه ولو خاطئ يسمع. ولا كان عنده العقل راه غيخمم، ولا كانت ديك الحاجة خاطئه قالوها ليه والديه راه ما غيديرهاش. ولكن يكون شوية انساني مع الوالدين، ويكون حنين شوية في الوالدين. راه الدنيا غادية، ولا مشاو الوالدين راه ما بقى حتى حاجة. وتحياتي للجميع، تنتمنى على الله هذا الفيديو ديال الوالدين تبارطاجيوه وتشاركوه مع احبابكم واصحابكم، وما تنساونيش بال partage. وتحياتي، والله يرضي على الجميع، الله يرضي على الجميع، حتى اللي عاصي الله يردو ان شاء الله للطريق. هادشي اللي كنطالبو.